شوفوا معايا هاد les modèles تاع صبابط les sandales تاني كيهبلوا فقط البنات القصيرات. عندكم صبابط بال taconnis يعني بال talon، يهبلوا يهبلوا مع الجين مع لوكيسيا، وفيها كامل الالوان، فيها ال beige، ال blanc، يعني مش كل ولكن هذو الالوان اللي كاينه الوان صيفية. الوحدة اللي تكون قصيرة تحاول دائما تختار اللون ال beige، normalement تعرفوها هذه، يعني على لون البشرة يعطيك طول، فهمتوا؟ والسبته تكون رقيقه ما تكونش غليظة. شوفوا هذه ثاني شابه في ال rose وفيها يعني الوان، شوفوا تهبل تهبل وخفيفة خفيفة، تجري تجري بها، هايلين. انا عندي وحده بصح مش هذا الموديل، تقريبا هكذا شوية تختلف كيما هذيك ال noir، صراحة هايلة. هذه ثانية شابه مع الجين مع تهبل وسهلة باش تلبسيها. هذه ثاني في ال blanc تهبل، هذه ثاني يعني في بلاصة ما تلبسي baskets ولا زعما تحبي تهوي شوية رجليك مع السخانه هذه تشري هذا الموديل، راهم غير هما هنايا. شنو شوية غاليين، شوية غاليين، قيله 50 اورو هكاك ولا على حسب التخفيضات اللي يديرهم. هادو les sandales هادو ملاح للبنات تاني، les dames تاني، confortables يعني الراحة فيهم. شوفي شحال هذه، 69، ما ادري 169، غالية بصح الجودة يعني تشد لك عام عامين 3 سنين، ça dépend تشد لك. الاديداس البنات انا حابة نشري كيما هذه، انا هذا الموديل بصح ماشي هكا، يعني في ال blanc كنت معوله نشريها وما لقيتهاش، كل يوم كنت نشوفها. المهم دير 70 هكا، كانت 120، دوكا راه مع التخفيضات تقدري تشريها ب70 80، ça dépend، هذيك 40% داروا كيما هذه تقريبا كيما هذه، بصح احسن من هذه. المهم هذو les modèles كاين في noir، الناس اللي يحبوا ال noir ماشي دايما blanc، بصح ال blanc top.